بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ظهير يا كبير يا رحمن الدنيا والآخرة، يا تواب يا أواب يا رحمن الدنيا والآخرة، يا طهور يا شكور يا رحمن الدنيا والآخرة، يا كبير يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا قادر يا مقتدر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا باذخ يا فتاح يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مفرج يا ناصر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا باعث يا وارث يا رحمن الدنيا والآخرة، يا طالب يا غالب يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مفتح الأبواب يا رحمن الدنيا والآخرة، رب ابن لي عيادك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. شهد الله أنه لا إله إلا هو، والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت
ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. يا أحد يا صمد يا رحمن الدنيا والآخرة، يا ظهير يا كبير يا رحمن الدنيا والآخرة، يا تواب يا أواب يا رحمن الدنيا والآخرة، يا طهور يا شكور يا رحمن الدنيا والآخرة، يا كبير يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا قادر يا مقتدر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا باذخ يا فتاح يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مفرج يا ناصر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا باعث يا وارث يا رحمن الدنيا والآخرة، يا طالب يا غالب يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مفتح الأبواب يا رحمن الدنيا والآخرة. رب ابن لي عيادك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. شهد الله أنه لا إله إلا هو، والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من
ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت.